اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تذلنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه وآفه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم نقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داري وزوجا خيرا من زوجي وأهلا خيرا من أهلي وقه من فتنة القبر وعذاب النار. وقه من فتنة القبر وعذاب النار. وقه من فتنة القبر وعذاب النار. اللهم إنا عبدك محمد أشرف في ذمتك وحبل جوارك. فقه من فتنة القبر فأصبح فقيرا إلى رحمتك واحتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه. فاغفر له وارحمه فاغفر له وارحمه فاغفر له وارحمه وأنت غني عن عذابه. اللهم إنا عبدك محمد أشرف كان عبدك وابن عبدك وابن أمتك كان يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسولك وكان يبلغ دينك وكان يفتي بدينك وكان عالما زاهدا عاملا بعلمه. اللهم جئنا شفعاء فشفينا فيه. اللهم جئنا شفعاء فشفينا فيه. اللهم جئنا شفعاء فشفينا فيه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم إن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته وإن كان محسنا وإن كان محسنا فزد في إحسانه فزد في حسناته فزد في درجاته فزد في درجاته واجعله في عليين واجعله في عليين مع الصديقين والشهداء والصالحين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وحسن أولئك رفيقا. اللهم اغفر له وارحمه. اللہ اکبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.